دونك حاضرين بعدا واحد شويه ياك. احنا معاك يا استاذ. اوكي، الله يسخر، الله يكمل بخير. الوغ voilà, donc on a parlé tout à l'heure à une petite introduction à la vente sur Internet, هضرنا على le réseau Internet, شرحنا ça veut dire quoi le tourisme et bien sûr les touristes. Donc ce sont, comme j'ai dit, toutes les activités les تيكونوا sur toutes les activités touristiques qui sont mais on l'a vendu en ligne, vendu en ligne اللي خاص ضروري تكون عندنا الشرط نتاع اون لين باش تسمى عندنا الايتوريزم ولا الايتوريست. اوسي شفنا لي زاكتور بروفيسيونيل ديال الايتوريزم، داكور، وقلنا اي شخص اللي كيخدم في الدومين تاع التوريزم دو بري او دو لوان، يعني عن قرب او لا عن بعد بيان سور. دونك يتسمى عندنا الفاعلين المهنيين ديال الايتوريزم، السياحه اللي هي بون بالعربيه جو سي با كوا بالعربيه اش نقولوا الايتوريزم، ما عرفتش، السياحه في طريق الشبكه العنكبوتيه بوتيتر. مي الايتوريزم سون لي activités vendues du tourisme sur l'internet. Maintenant on va voir l'offre internet. On va voir l'offre internet. هنايا كيطرح السؤال، on va voir l'offre internet. واش كاين عندنا اوفر من غير الانترنت؟ داكور، وإلا كان عندنا اشنو كاين فيه؟ اوكي، الوغ شنو كاين عندنا؟ كاين عندنا لوفر تراديسيونيل ولوفر انترنت. لوفر تراديسيونيل ولوفر انترنت. مثلا صافي كيلكو جور، واحد 3 ولا 4 جور، داكور، دخلت sur internet، دخلت sur internet et je fais la réservation des billets d'avion مع 11 تاع الليل. مع 11 تاع الليل je suis parti sur un site ديال l'Aram et j'ai vu les disponibilités et j'ai fait la réservation. Et le lendemain, je suis parti de l'agence, j'ai payé, خلصت المسائل نتاعي، c'est bon. داكور، مع العلم انني كان بامكاني بلا ما غنمشي لداك لاجونس باش انني انا غنخلص، داكور، مي حاجه وزياره سي جوست بور لو ديبلاسمون سي تو. منا اللي لو سويفي نتاع ستاج، منا شي بارتي عند لاجونس. الوغ بوركوا هاد ليكزومبل هذا مع 11 تاع الليل، مع العلم ان لي زونتربريز مع 11 الليل راه كلهم ساكنين، داكور، اي اون بو با سو ديبلاسي باش تلقى شي واحد مفتوح، اوكي. Mais par contre, sur Internet, يعني عندنا l'accessibilité أننا نقدروا ندخلوا sur Internet لمدة نتاع 24 heures sur 24 heures. في أي لحظة بغيتي أنك تريزيرفي، أنك تريزيرفي، داكور. في أي لحظة أنك tu veux acheter، راه tu vas acheter sans problème. Pas la peine أنك besoin أنك tu vas se déplacer et ainsi de suite. Non, rien من chez toi, tu peux bien sûr faire la réservation. Alors l'offre sur Internet, il y a beaucoup de désavantages. Par contre, l'offre les lois traditionnelles, ok. On a rendu la comparaison entre deux types d'entreprises. Entreprises les les offres sur Internet, les quatre agences de voyage en ligne, et offre d'une agence de voyage les traditionnelles, les انك خاصك déplacer les mandats site Internet. هذيك اللي عندها سيت انترنت il touche الناس اللي غيجيو عندها، وإل توش الناس اللي كاينين في المدينه وما يقدروش يجيو عندها، وإل توش الناس اللي كاينين في الدوله اللي ما غيجيو عندها، ولا توش الناس اللي كاينين في لو موند اونتيي. دونك il fait une large publicité في لو موند اونتيي. Pourquoi? Parce qu'ils vendent ses produits et ses services sur Internet. Par contre, une agence qui a un site Internet, automatiquement, qu'est-ce qu'il va faire? Il va vendre les services juste pour les clients de la ville. Il va vendre les services juste pour les clients de la ville avec le hal. Et ça c'est un obstacle pour eux. Ça, c'est un obstacle pour eux. هذا واحد العائق اللي ما كيخليش ان ديك لاجونس انها تطور، ولا il va pas réaliser un chiffre d'affaires اللي هو très élevé. OK? Alors l'offre internet, l'offre de l'internet, l'offre et les services disponibles sur le web correspond exactement à ce que cherchent des consommateurs actuels. L'offre et services disponibles sur le web correspond
دونك جميع يعني العروض اللي كاينين ولا الخدمات اللي كاينين سور انترنت في العالم كامل كوريسبون كيتلائموا اكزاكتومون مع سكي شيرش لو كليون. كيتلائموا. انت شنو بغيتي؟ انت شنو بغيت؟ انا بغيت هذه، نقلبوا سور انترنت غادي نلقاو. داكور، نقلبوا سور انترنت غادي نلقاو اللي بغيتي. اللي بغيت صدر كاين 8 المليار بنادم، 8 المليار بزوان، 8 المليار اونفي، 8 راه كاينين موجودين، ما كاينش اشكال. بوركوا؟ Parce que sur Internet, on peut commercialiser l'infini ديال دي سيرفيس، واحد العدد كبير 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 بزاف. كيفاش أستاذ؟ أنت إون فوا غتمشي دابا حنايا غادي نمشيو عند واحد لاجونس. السلام عليكم. وعليكم السلام. عافاك، أنا بغيت نمشي للفلبين. لا اسمح لي، ما عندناش. غنمشيو لي زاجونس ديال الدخله كاملين بدنا نمشيو للفلبين. لا ما عندناش. ولكن غندخل سور انترنت غادي ندير الفلبين، غير واحد لاجونس دو فواياج اونلي غتقول لي غتمشي من الداخله لكازا، من كازا غنديك لعند الدوحه، من الدوحه غادي نديك لعند بكين، بكين نديك لعند الفلبين. دونك ها انت لقيتي لو فواياج نتاعك، مع العلم انه سي شوز اللي هو امبوسيبل في لي زاجونس اللي كيعندنا هنايا. داكوغ، مع العلم ما غاديش نقول امبوسيبل باسكو دابا ولات عندنا واحد السحريانو. Sahariano, c'était hier avec agence de voyage. Je fais pas la publicité. Je fais pas la publicité. Donc hier انهم داروا كونفونسيون واش مع الاماراتيه ولا مع القطريه بانهم غيديروا بليزيور فواياج بيان سور من الداخله من عند بوكو ديال لي ديستيناسيون عند سيرتو واش الاماراتيه ولا القطريه، جو مون سوفيان بلو اكزاكتومون. مي البارح داروا واحد الاتفاقيه معهم. Désolé. Donc, j'ai dit hier, ils ont fait une convention qu'agence de voyage El Sahariano avec une compagnie aérienne internationale pour plusieurs destinations. Mais bon, entre guillemets, ok? Mais j'ai dit, l'offre qui est sur Internet, elle correspond exactement à ce que cherche le consommateur. Et le consommateur, il va sur Internet. Pourquoi? Parce qu'il y a des avantages. Les avantages فاش كيتمثلوا mademoiselle monsieur. أول حاجة une accessibilité illimitée 24 heures par 24 heures et sur 24 heures et 7 jours sur 7 jours. Donc انت عندك l'accessibilité و l'accessibilité جايه من l'accès هي الدخول. داكور اللي هو illimité. شنو هي illimité؟ محددش. يعني chaque seconde dans la vie, chaque seconde, chaque moment. D'accord? علاش؟ باسكو اون اجونس دو فواياج اللي هي تراديسيونيل اجونس اكس ولا اي بغيت تمشي عندها راه ما كيفتحوا حتى 9 ونص ل 10، كيسدوا مع 8 ونص 9 ديال الليل. داكور، دونك كيخدموا شحال؟ كيخدموا 12 ساعه لا نوي، يا بيرسون. داكور، اليوم الحد ما غتلقى حتى شي واحد. اوكي، مي سور انترنت عندنا اون اكسيسيبيليتي ايليميتي 24 ساعه 24 ساعه و7 ايام على 7 ايام. ce qui correspond aux besoins. هاد لافونتاج هاد لافونتاج il correspond كيتوالم مع واحد لو بوزوان ديالاش ايميديات. انت بغيتي تسافر دابا اليوم الحد كتدخل سوغ انترنت كتصيب لو فواياج نتاعك بيه فيه. داكور، اي ميم فهاد اللحظه هادي كاين واحد الكومباني ايريان نقصت البري نتاعها. اي اليوم الحد اليوم واحد الكومباني ايريان نقصت الثمن تاعها ب 90%. وبغيت نستافد انا من داك لوفر وبغيت نمشي عند لاجونس دو فواياج. لاجونس دو فواياج اللي فيرمي اليوم الحد سادين. دونك الو انا داك لوفر داك لوبورتونيتي زقلتها. مي سور انترنت سور بلاص دخلت sur internet, j'ai vu l'offre, je vais réserver, je vais aller ranger ma valise, je vais monter l'avion, je vais voyager. Bien fait, sur place. D'accord? Voilà, c'est un avantage. La présence sur internet, les entreprises de tourisme. On a des offres personnalisées liées au profil et au désir des consommateurs sur mesure. Donc des offres personnalisées. انت عندنا بوكو ديال دي زوفر لدرجه انك انت كتصوب لوفر اللي بغيتي انت بيرسوناليزي. يعني بيرسون انا جو فير واحد لوفر عندي انايا، ربما مجموعه الاشخاص كيتشاركوا معايا في داك لوفر. مي
اكبر عدد ديال يعني كل واحد كيدير لوفر اللي بغى بطبيعه الحال بلو طون بلو مومون باش ما بغى bien sûr. Donc lié au profil donc des offres personnalisées liées au profil. Le profil هو la façon de consommation ديال le client. Profil et au désir du consommateur. لدرجة أننا كنقدروا نصوبوا واحد l'offre sur mesure, d'accord, gratuitement. تقول لي كيفاش ممكن ديو سور ميزور قبل حنا كنا كنعرفوا سور ميزور بان كيكلفنا الفلوس بيان سور ولكن الى جينا هبطنا مشينا ضربنا دوران عند لي زوتيل ولي لي كومباني ايريان ونا كومباري لي بري ودرنا الدوفي وصوبنا يعني الموديل اللي شفنا مؤخرا دونك سافا كوتي دو لارجون mais tu as le devis et le tout, tu peux le faire à travers quoi? À travers Internet chez toi من بلاصتك بغض النظر تقدر تكون قاعد تقدر تكون الونجي سور لو لي تقدر تكون الونجي في السدالي تقدر تكون قاعد في فوتو تقدر تكون مربع سور طابي تقدر تكون واقف تقدر تكون كتمشى دابا كاين فيكم مربع ماشي واحد انا كنهضر معاه هو خارج كيتمشى كيدير سبور مع راساتو داكور وداير لي زيكوتور في ودنيه وكيسمع متبع التليفون او لا كاين في قهوه سي با ان بروبليم مي اهم حاجه هو انك انت تاخذ ان انفورماسيون داكور دونك الوغ يعني اي واحد فيكم دابا ممكن انه يدخل يصوب واحد البرودوي نتاعو واحد لو فواياج نتاعو سور ميزور ما غاديش يكلفو شي حاجه كثيره ما غاديش يكلفو شي حاجه كثيره pourquoi parce que c'est tout simplement يعني ما كان on va éviter داك لي ديبلاسمون ما كيكونوش عندنا لي ديبلاسمون ما كيكونوش عندنا لي زابيل تليفونيك ما كيكونش عندنا امبريمي ما كيكونش عندنا خسر المازوت ولا خسر دونك نو tu es chez toi et tu peux faire des choses tu peux faire tu peux élaborer un service, tu peux élaborer un service sur mesure sans que tu vas se déplacer. C'est un avantage aussi, c'est le deuxième avantage que tu vas acheter l'offre sur Internet. Un accès possible à partir de plusieurs lieux. Un accès, tu peux entrer maintenant, tu peux acheter les services avec plusieurs façons. Plusieurs façons, bien sûr. وهذه les façons, mademoiselle, monsieur, de chez toi. من فين كاين نتايا de plusieurs lieux من l'entreprise من ton domicile من le café من la voiture من la classe ديال اي lieu tu peux faire la réservation et tu peux faire l'achat ce qui correspond à un besoin de mobilité. واحد الشخص ما بغاش il va bouger il veut pas bouger d'accord ولا imagine دابا واحد الشخص كاين سيدي في الكركارات ولا كاين في العربوب ولا كاين في جو سي با كوا باش غادي يجي عند اون اجونس دو فواياج باش غادي ريزيرفي ويقدر يوصل حتى لعند لاجونس دو فواياج بحال مثلا دابا عندك لي فول اللي كاينين اليوم الحد ما كاينينش دي فول اللي تقريبا هذه السيمانه ولي فول ديال الحد مبيوعين داكور ايماجين ان كيلكان جاي من الكركارات حتى للداخله باش يريزيرفي طياره اليوم داكور غادي جاي حتى للداخله غادي يقلب غيلقى الطيارات كلشي عامرين دونك شنو خاصو يدير خاصو يمشي يكري واحد لوطيل دونك فوالا لو ديبلاسمون ديبلاسا سون اوبجيكتيف ما محققش الاوبجيكتيف نتاعو دوزيامون ابار لي فري نتاع الديبلاسمون كيتزادوا عليه الفري نتاع اللوجمون خاصو يمشي يسكن في لوطيل داكور ويسكن في لوطيل خاصو لا نوريتور يعني على الاقل نقولوا واحد 200 حتى 300 درهم غادي تزاد عليه داكور مي هو في الكركارات يدخل سوغ انترنت غادي يشوف لا ديسپونيبيليتي عاد تكون الكركارات زعما كاين كابعد نقطه عندنا داكور كابعد نقطه دونك من تما كاين غادي يدخل غادي يشوف التليفون تاعو غادي ولا البيسي نتاعو il va faire la réservation et même il peut payer d'accord وغادي يجي غيدخل غيلقى اليوم الحد بان ما كاينش دي فول غادي يدير ريزيرفي على حساب غدا ولا بعد غدا سي با ان بروبليم مي او موان دونك داك لا موبيليتي هي لو ديبلاسمون لو ديبلاسمون انك تقدر تمشي من واحد البلاصه لواحد البلاصه واش فهمتيني دونك داك هي كتسمى الموبيليتي دونك نتايا هنا حبسنا حيدنا لك داك لا كونديسيون ديال الموبيليتي ما كنقولكش دوز عندنا لاجونس نو انت سور بلاص في بلاصتك tu peux réserver tu peux payer وغادي تجي directement tu vas monter l'avion Salina tu vas monter l'avion sans problème ok une navigation libre voilà c'est le quatrième avantage
Donc, la navigation libre, des moteurs de recherche, des guides d'achat qui répondent à un besoin de posséder l'information sur tout et être autonome. Donc, la navigation libre. Mais أنا ما كنفرضش عليكم نقول لكم مثلا دابا عطيتكم أنا لو سيت انترنت قلت لكم باغ اكزومبل visitmorocco.com اي شكرا ميرسي بوكو داكور مي ما قلتلكش ندخل غير تما قلت لك راه كاين دي زوتر سيت انترنت اللي كيعطيو لا ميم شوز لي ميم سيرفيس لي ميم انفورماسيون وماتنا راه مازال باقي غادي ندخلوا باش غادي نشوفوا كاع ماشي نشوفوا كاع باسكو ما يمكنش نشوفوا كاع مي اون فا فوا ان غران ايفونتاي واحد العدد كبير ديال لي سيت انترنت اللي هما كي سون تري كوني في لو موند اونتيي اللي كيهضر اللي سكون بو ريزيرفي ولا اون بو فوندر ولا اون بو كومباري لي انفورماسيون ما كنفرضش عليك تخلينا مي tu es libre pourquoi pour que tu vas posséder l'information خذ راحتك عندك كاين نافيغاسيون ليبر نافيغاسيون هي الابحار سيرفي كنقولوا كتسيرفي سور انترنت كتنافيغي سور انترنت سي ليبر عندنا بوكو ديال دي موتور دو ريشيرش داكور عندنا بوكو ديال دي غيد داشا سور انترنت كي ريبون عند واحد لو بوزوان شنو هو لو بوزوان تاعك نتايا كي ريبون عند لو بوزوان تاعك اللي هو بوسيدي لانفورماسيون تكون عندك واحد المعلومه داكور اي تكون اهم حاجه tu dois être autonome tu dois être autonome هاد لوتونومي هادي مادموزيل مسيو كتعتمد شنو هي لوتونومي هي الاستقلاليه ما كتكونش تابع لشي واحد داكا كتكون تابع انت لذاك الجهاز اللي عندك مع الانترنت مع داك الشخص المتعامل معاه كتدخل كتغيزيرفي الطاق كيصيفط لك هو كتصيفط ليه ما تشوفو ما يشوفك ما تهضر ما يهضر معاك تو سامبلومون سو جوست اترافير واحد دي ماشين هو ماشين وانت ماشين وكتمشي مازال باقي في الطياره في ماشين اوكي دونك يعني كان ايفيتيو بوكو ديال دي شوز Et maintenant, mademoiselle, monsieur, كما قلت لكم قبيله لا فيليير ديال لاجونس دو فواياج ولات كتسمى مانجمنت توريستيك اي ترافل اجنسي مانجمنت توريستيك اي ترافل اجنسي دونك لي فيتور ميتيي نقلبوا على لي فيتور ميتيي في الدومين ديال التوريزم ولا في الموند اونتي كتسمع اسماء ما عمرك ما سمعتيهم في حياتك داكوغ اسماء نتاع دي ميتي ما عمرك ما سمعتيهم في حياتك كاع بوركوا باسكو لو ديفلوبمون تكنولوجيك لو ديفلوبمون نتاع ليوتيليزاسيون ديال الانترنت او لا عندنا لو لا برو اون فا دير الانتشار داكوغ الانتشار ديال الانترنت في لو موند اونتي خلانا اننا يكونوا عندنا مجموعه ديال دي ميتي جدادين و بارلون على دي ميتي يعني دي فيليير داكوغ في التكوين المهني دونك كيواكب هاد لي ديفلوبمون ديال دي ميتي كي عندنا عدد ديال دي فيليير اللي تبدلوا وجاو بلاصه دي زوتر فيليير اللي كيستجبوا لعند هاد الديفلوبمون هذا اللي كاين في لو موند اونتي كاين مجموعه ديال دي ميتي باغ لا سويت ان شاء الله نعطيكم داك لو غيد ديال لي ميتي اللي كاينين كاين واحد لي انا بيرسونيلمون ما عارفهمش داكور ما عرفت حتى شنو الخدمه نتاعهم تقول لي يا استاذ كاينين لي ميتي اللي غيبقاو اللي مثلا بحال كنقول لا ميكانيك راه ما الدخل التكنولوجي اللي كتبقى لا ميكانيك لا كويزين ريستورون داكور مي كاين عندنا مجموعه ديال لي زوتر ميتي اللي ما كانوش ولاو ومجموعه ديال لي ميتي اللي كانوا كيديروا بواحد الطريقه اللي هي تراديسيونيل ولاو ديفلوباو دابا كما كنهضروا على الترافل اجنسي دونك البروغرام اللي غيكون جاي ان شاء الله نتاع اللي غيقراو في بروميير اني ان بروغرام اللي هو ديفيرون ان بروغرام اللي كيعتمد بزاف على تو سكي انفورماتيك على تو سكي ديفلوبمون ديال الاي توريزم الاي كوميرس اي حاجه اللي عندها علاقه بلوتيليزاسيون ديال لا فونت ولا لاشا ولا لوتيليزاسيون ديال لانفورماتيك الى الانترنت داكور دونك هادو هما لي نوفو ميتي اللي كاينين عندنا في لو موند اي بيان سور التكوين المهني كيواكبهم عن طريق لا كرياسيون ديال دي فيليير باش يتخرجوا اشخاص عندهم دي كونيسونس et c'est quelque chose اللي هو très bien et plus d'informations بان عندك بالنسبه لنا بالدخله et surtout لي ساشتي يعني نقدروا نقولوا بان غادي يعني غتكون سباقه مجموعه ديال دي فيليير في المغرب كامل سي تو سامبلومون بوركوا باسكو داك المهن الذكيه داك المدن les CMC, les cités des nouvelles métiers, d'accord, et compétences
اللي غينطلقوا الخدمه فيهم ابتداء من 2022 2023. دونك المعهد نتاع الفندقه هو كيتعتبر انيكس ملحقه، داكا. دونك يعني اول معهد كيتبنى في هاد لي سي ام سي هادو. يعني غيتقراو فيه لي ميتي اللي هما جدادين، ومناطق اخرين ما غاديش يتقراو فيهم، مازال ما غاديش يوصلوهم بيان سور. دونك سا سي ان افونتاج عند الناس ديال لي نوفو ستاجير ديال لا فيل دو الداخله. Alors, on va comment continuer, mademoiselle, monsieur. Donc, augmenter avec l'information obtenue sur Internet. Augmenter avec, argumenter, pardon, je suis désolé, argumenter avec l'information obtenue sur Internet. D'accord? Maintenant, les agences de voyage, les homas traditionnelles. Les agences de voyage, les canards d'abord, d'accord, les homas adiens. Donc, ils vont vendre des services, d'accord? Mais les services qu'ils vont vendre, غادي تجي تقول للشخص انا راه جو الي فواياجي لعند الدوله الفلانيه ولا عند الدوله الفلانيه، يقول لك اوكي عندهم لي موان باش انهم غادي يديوك، داكور. مي داك لاجون دو فواياج، داك لاجون دو فواياج بحال نقول ليه انا عافاك ديني لعند لعند ريو دي جانيرو في البرازيل، او لا ديني لعند ليما في البيرو، او لا ديني لعند جوهانسبورغ في جنوب افريقيا، او لا ديني لعند كامبونبير في استراليا. باش غادي يعرف داك لاجون دو فواياج هو ماشي لا يعلم كل شيء، ما عندوش المعرفه المطلقه، داكا، ما عندوش المعرفه المطلقه. ربما لاجونس نتاعو دايره كونفونسيون مع بوكو تاع لي كومباني ايريان، مع بوكو ديال دي زوتيل في لو موند اونتي، اي مرحبا متشرفين تبارك الله. مي انت اوني طونكو اجون دو فواياج، واش عندك المعرفه نتاع تو سكيليا جيوغرافي، تو سكيليا كليما، تو سكيليا غير لا جينا نشوفوا داك السيت انترنت اللي وريتكم دابا على حسب لي زانفورماسيون براتيك. داك لي زانفورماسيون براتيك غادي يجي الشخص يقول لك دابا اسيدي انايا بغيت نمشي لعند الهندوراس، اييه، وبغيت نعرف شنو هما الشروط اللي خاص تكون عندي، واش خص يكون عندي باسبور ولا تكون عندي الفيزا ولا تكون. انت اصلا الهندوراس كاع ما عرفتها فين جات. tu sais même pas la localisation géographique نتاعي سي سيتوي او، اش من قاره اصلا كاع، داكا. ما تعرفش، من حقك داكا. اولا تقول لي انا بغيت نمشي لاكوادلوب. شنو هي لاكوادلوب هذه؟ كوادلوب اللي هي واحد الدوله وكاينه وعندها العاصمه نتاعها ودوله مستقره والمسائل بحال هكا، وداكا ما شاء الله تري بيان. غادي يقول لك ودي غتمشي للمملكه نتاع ليسوتو، انا بغيت نسافر للمملكه نتاع ليسوتو، اي مزيان تبارك الله، تشوف هي اللي مرحبا. انا غندخل غندير لك انايا ليسوتو هادي، نقول لك راه كتدي ليها الطياره الفلانيه، غتهبط هنا تبدل في اثيوبيا، من اثيوبيا غتمشي ديريكتومون لتما كاين، انت وصلتي اوكي. بحال يقول لك ودي انايا واش ممكن نمشي لها بالفيزا ولا سون فيزا؟ بجاوب على هاد لا كيسيون هادي. فازي جاوب على هاد لا كيسيون. tu peux pas mais alors, pourquoi je vais argumenter, pourquoi je vais avoir des réponses à toutes les questions, les quatre d'accord? Je dois avoir quoi? Je dois avoir dans ma possession quoi? C'est tout simplement, tu dois avoir juste واحد l'outil. شنو هاد l'outil هذا? C'est un PC. Tu dois avoir le PC. Plus le PC, tu dois avoir la liaison Internet, la connexion Internet. Et comme ça, tu peux obtenir des informations. كيما شرحت لكم دابا، نتوما غادي يجي الكليون عندك، السلام عليكم، نتايا دابا ايماجين نتايا سيدي كاين في كندا، ان كليون قال لك انا بغيت نمشي لعند لو ماروك، داكا. نعاود نبارطاجي معكم داك لو سيت انترنت. فوالا جو لي توجور ما حيدتوش، داكا. السلام عليكم، انا بغيت نمشي اسيدي لو ماروك، نتوما اوني سور كندا مانتونون، هاد الصباح حنا في كندا، يلاه اسيدي اوكي. دونك غادي نجي انايا، السلام عليكم. وعليكم السلام، السي لاجون، اييه انا بغيت نمشي بغيت نمشي للمغرب، اييه ما كاينش مشكل، اييه شنو بغيتي؟ بغيت نسول انا اسيدي واش لو ماروك سي ان موا اوني طونكو كنديان، الا بغيت نمشي للماروك واش خاصني فيزا ولا ما خاصنيش؟ الفيزا شنو هما الشروط؟ اولا الباسبور نتاعي انايا، عندي باسبور بغيت نعرف واش فالابل ولا سي با فالابل. سي تو سامبلومون انت اوني طونكو اجون دو فواياج خاصك تكون كتعرف كيفاش غتستعمل لوتي انفورماتيك، خاصك تعرف كومون تو فا شيرشي دو لانفورماسيون. وهذا الشيء راه حنا نعطيو عليه دي زانفورماسيون، نعطيوكم داك الشيء اللي من الله سبحانه وتعالى، ولكن المعرفه راه كتبقى محدوده. انت من خلال عاوتاني لي غوشيرش نتاعك نتايا، ومن خلال البحث عاوتاني في بلاصه اخرى، تي بو افوار بلوس ديال دي زانفورماسيون. بون فوالا، على حد المعرفه اللي كاينه، واحد الجزء اون بارتي من لا كونيسونس كون سو ديزون كون بوسيد. فوالا سيت فيزيتي morocco.com، كتدخل كتقول لي انفو براتيك. شنو بغيتي؟ بغيت اسيدي انايا بغيت واش كاين الفيزا لو ماروك، الباسبور تاعي انايا شحال المده تاعو خصها تكون؟ اوكي. دونك ان فو براتيك كليما فورماليتي، دخل الفورماليتي اسيدي. Voilà, on va entrer sur formalité.
Ok. Information pratique pour votre séjour au Maroc. معلومات اللي هي مهمة على أنك تسافر للماروك. إيه واش خاصني واش ai-je besoin d'un visa pour entrer au Maroc? La nécessité d'un visa dépend de votre nationalité. على حسب الجنسية نتاعك. Toutes les nationalités, la durée maximale du voyage au Maroc touristique ne dépasse pas 90 jours. ما كتفوتش المدة نتاع 90 يوم. Une demande de prolongation se fait aux autorités de poste de police les plus proches pour rester 90 jours, 90 jours supplémentaires. C'est bon. زيد شنو آخر؟ Pour les ressortissants étrangers qui arrivent au Maroc dans le cadre d'un voyage organisé, le passeport en cours de validité doit couvrir au moins la durée du séjour au Maroc. Ça. Et أنا الباسبور نتاعي بقات لي فيه واحد 6 شهور وبغيت نجي أنايا لو Maroc. Est-ce que c'est possible? Oui, c'est possible. Pourquoi c'est possible? Parce que هذاك المدة نتاع السيمانة اللي غتجي انت فيها كاينة ممكن أنك أنت عندك 6 شهور وممكن أنك أنت تجي في داك السيمانة ممكن 6 شهور. C'est pas un problème. أهم حاجة هو le passeport il va être en cours de validité et valable. وشنو هي en cours de validité. Donc le passeport إلا كانت لا كارت ناسيونال كدوم عندنا 10 سنين خصنا نبدلوها. لو باسبور كيدوم عندنا 5 سنين خصنا نبدلوه. سي بيان. دونك شنو درت انا هنايا هاني عرفت دي زانفورماسيون. اي سي فو بلي انا عندي كارت انترناسيونال. داكور انا عندي ان كارت بانكير اللي هي جين بايي افيك الكارت بانكير. Est-ce qu'au Maroc on peut payer par des cartes bancaires? Ok, voilà. Les guichets bancaires du GAP, les banques, d'accord, sont répandus dans tout le Maroc. Les cartes crédit internationales au Visa, au Mastercard sont acceptées par la plupart des hôtels, dans certains restaurants, magasins et stations de service. Oh, ça fait merci beaucoup, shukran. غادي ندخلوا حنايا دابا عند السيت انترنت نتاع الدوله اكس ولا ايكغيك. دونك غنقدروا اننا غادي نجاوبوا على هاد لي كيستيون اللي غيقدر يبوزي لنا الكليون. داكور sur place sans qu'on va se déplacer sur place. D'accord. Et هاد la facilité باش انني انا نقدر ندخل sur internet pour que je vais avoir des informations. هادوك les informations من حد ذاتهم je vais essayer d'argumenter بهم الكليون. argumenter ونقنع بهم الكليون. داكور هذاك اللي غيجي قدامي pour que je vais lui vendre. OK. Alors, l'objectif de toute entreprise est de vendre ses produits ou services. هذا هو l'objectif. L'entreprise خلقت باش تبيع le produit ou تبيع السيرفيس نتاعها. Donc l'internet offre la possibilité d'élargir les marchés mais aussi d'intégrer les clients et les partenaires dans le processus de l'entreprise. عندنا عدد ديال les entreprises. عندنا عدد ديال les entreprises. D'accord. Et hier j'étais en train de chercher, d'accord, des informations sur le sujet. Alors, pour plus d'informations, قبل كان عندنا داك le milliardaire ديال le site Amazon, ديال le site internet Amazon ديال la vente sur internet, c'était Zios ولا شنو سميتو. d'accord. دونك جو بونس راكم عندكم معرفه به. الوغ هذاك لحد البارح كان هو اغنى رجل في العالم. داكور. كيملك واحد تقريبا 187 مليار دولار ديالو هو. داكور. البارح واحد الشخص سور انترنت اللي طلع بالليله ونهار يعني في ايامات قليله كان مكلاسي هو لو دوزيام بعد منه. داكور. بعد من السيت ديال امازون. البارح تكلاسا هو لو بروميي. فات امازون تقريبا شي 3 المليار ايكال حتى ل 4 المليار ديال الدولار كارباح. يعني هذا ستان فرونسي سي ارنو كيلكو شوز. داكور. اللي عنده لي مارك بوكو عنده تقريبا اكثر من 70 مارك ديال لافيمون تاع لي بارفان تاع لي اكسسوار تاع دي زوتيل. بوكو تاع دي زونتربريز. داكور. دونك في سيمانه حطم الرقم قياسي اللي كان ديال واحد كان هو مده هو الاول في العالم. داكور. دونك طلع في البلاصه فواحد الطريقه اللي هي انكرويابل. يعني نقدروا نقولوا في سيمانه حتى 10 ايام ربح تقريبا 4 المليار تاع الدولار. داكور. سي هو اللي كيبيع هو مول داك تيفاني اند كو لوي فيتون اي بوكو ديال دي شوز. داكور.
في البلاصه تبارك الله. سي مانيفيك. وبحال كتجي كتقلب كتلقى بانه غراس عند لو ديفلوبمون تاع لونتربريز نتاعو سور انترنت. دونك يعني كاين عندنا اشخاص يعني انطلقوا من زيرو. داكور. ايماجين بحال كنجيو كنشوفوا مثلا عندنا واحد التعاونيه ايسي داكور في الداخله سميتها تعاونيه نتاع ورزازات. تعاونيه نتاع ورزازات كيصيبوا سكون ابل الخماسي دي برودوي اللي كيتصيبوا من يعني تعاونيه ماشي تقليديه. المهم كاين فيها شويه ديال لي ماشين كاين شويه ديال العصرانه مي كيبيعوا داكشي نتاع الكسكسو داكشي نتاع لي بات الخماسي الكوفيه بحال هكا. داكور. دونك هذا بعيد على التوريزم مي باش نبين لكم. Donc, j'ai eu l'occasion de parler avec son propriétaire dernièrement. Et فواحد المناسبة et on commence à parler et tout وهادي et Amdra commencé كورونا ياك ما أثرت عليكم ياك ما هادي comment ça marche le travail. بالعكس قال لك ما كرهناش حنا تكون الأجواء نتاع كورونا توجور. قلت ليه كيفاش؟ قال لك ودي وي. قال لك قبل كنا كنبيعو كانوا كيديروا لا ديستريبيسيون تاع لي برودوي نتاعهم عندك هنايا في الداخله عندك في بوجدور بيان سور لي ريجيون تاع الداخله العرقوبي انسي دو سويت داكور كيوصلوا حتى للعيون. قال لك دابا لي برودوي نتاعهم كيوصلوا بدا كيضحك قال لك وصلنا للاصيله وصلنا للوجده وصلنا لطنجه وصلنا لفاس. واه كيفاش واش قلت له الدراري راه كيكلفكم شويه في لو ترونسبور. قال لك نو غير جوست اترافير لو سيت انترنت نتاعهم كيبيعوا دي برودوي كيصوب سيت انترنت كيتقام عليه تقريبا اونتر 2000 حتى 3000 درهم يعني ان سيت ديبيوتون كيصور دي برودوي وتيحطهم تما كاين وكيدير لي بري نتاعهم وكيدير دي زانفورماسيون عليهم كما كتعرفوا كلكم بحال هاد الطريقه كما كيديروا. دونك ولات واحد التعاونيه لادغيس نتاعها واش حي الرحمه ولا حي المسيره. المهم في النواحي ديال جيت ايتوبه لهي ولا جيت ليستام دوك النواحي تما بالضبط ما عرفتش اكزاكتومون لادغيس. دونك تعاونيه اللي هي بسيطه سو سون دي فام عيالات مساكن اللي ما قارينش ما فاهمينش. داك الشخص اللي الرئيس ديال التعاونيه اللي ان بو عنده دي كونيسونس استفد من واحد لا فورماسيون استفد من دي فورماسيون بلوتو. واحد لا فورماسيون دارت في التكوين المهني في ليستا داكور. واحد لا فورماسيون دارتها لومباسادور داك سميتها السفاره ماشي السفاره القنصليه تاع لامريك ديرنييرمون. استفدت من دي فورماسيون كيفاش انك انت tu vas vendre en ligne et الحمد لله ديفلوبا ان سيت انترنت نتاعو ولا كيبيع اترافير لو ماروك اترافير لو ماروك بيان سور. ولا كي يعني والو ما خسر un petit investissement تاع 3000 درهم تقريبا. داكور. بون pourquoi j'ai parlé avec lui pourquoi d'accord parce que le développement تاع داك السيت انترنت دونك خدمنا حنايا avec واحد دو بيرسون واحد جوج ديال لي ستاجير كانوا قراو عندنا هنايا في اجونس دو فواياج. داكور. دونك on a développé داك لو سيت انترنت نتاعو et il a touché هذاك لا ديفيرونس. il a touché داك لا ديفيرونس pourquoi parce que الكونترا اللي كان داير عامين سالات. داكور. وبغى يجدد الكونترا عاوتاني. دونك تلاقينا وهضرنا على دي كونديسيون على المسائل. دونك يعني في عامين لو شيفر دافير نتاع لونتربريز développa, multiplia fois 3 fois 4 tout simplement. Pourquoi? Parce que il a commencé à vendre sur internet. Il a commencé à vendre sur internet et ça c'est un avantage. Ça c'est un avantage bien sûr d'être sur internet. Alors donc on va revenir le sujet نتاعنا. L'objectif de toute entreprise est de vendre ses produits et services. Internet offre la possibilité d'élargir des marchés. Donc هذا هو المثال اللي عطيتكم. داكور. قبل كان كيبيع في الداخل العيون بوجدور ولا دابا كيوصل حتى لعند لو ماروك كامل ميم ولا كيبيع لعند كيصيفط لعند سورتو لعند l'Espagne et عند la France. D'accord. Donc des personnes qui تعاملوا مع تما عندهم دي سوبر دي ماروكان عندهم دي سوبر مارشي نتاعهم تما كاين. دونك ولا كيصيفط لهم السلعه نتاعو بطبيعه الحال عن طريق انه شارك في دي زيكسبوزيسيون في معارض في المغرب وبرا المغرب. دار دي كونفونسيون مع دي بيرسون مي سي توجور سي لا فونت اون لين اللي هي كانت السبب تاع داك الشيء. دونك élargir les marchés mais aussi d'intégrer les clients et les partenaires dans le processus de l'entreprise. Donc intégrer donc كيندمج الكليون et les partenaires dans le processus. le client كيولي عندنا هو شريك معنا
كيولي شريك في لو ديفلوبمون نتاع لونتربريز نتاعنا، كيولي بارتنير في لو ديفلوبمون تاع البرودوي نتاعنا. غتقول لي كيفاش؟ غنقول لكم نعطيكم ان تو بيتي اكزومبل اللي كنعطيه دائما، واخا مرات عليه سنوات اللي هي طويله واحد شويه، داكور. مي ان برودوي اون انتربريز اللي طون جو بونس سميتها ليز، جو بونس سميتها ليز تشيبس، ليز تشيبس، داكور. فوالا نبارطاجي معكم ليكرون باش تعرفوا لا مارك، داكور. دونك هاد ليز تشيبس مادموزيل مسيو، في واحد الوقيته كانت دارت فوالا لا فوتو نتاعها، داكور. لي فوتو نتاع لي برودوي نتاعها، جيسبر تكون كلشي مزيان. فوالا سي تري بيان، داكور. Donc voilà, c'est la marque. Comme j'ai dit, je fais pas la publicité, d'accord? Je fais pas la publicité, mais pourquoi je vous donne l'exemple là? Parce que comme vous voyez ici, la gamme des les chips, d'accord. دونك عندنا تقريبا 12 غام، الله اعلم ديال اش من تاريخ هذه الصوره هذه هنايا اللي كتشوفوا معايا، داكور. مي جو مو سوفيان واحد الوقيته كيس كيلز اون في. دونك هاد لي شيبس هادي il veut faire participer le client في le processus ديال la production. كيفاش استاذ؟ دونك هاد الشركه هادي بغات الكليون هو اللي غيتدخل في الطريقه، يعني يتدخل في الانتاج ديال المنتوج ديال الشيبس. عن طريق اش؟ دونك في لو سيت انترنت نتاعها شنو دارت واحد المسابقه، اوكي. خرجات واحد المجموعه نتاع دي زاغوم، واحد ربما واحد 4 ولا 6 نتاع لي زاغوم، داكور. كاين ما عقلتش، المهم كاين ديال واش الشيبس بالبصله، تشيبس بالحار، تشيبس بالثومه، تشيبس جو سي با اكزاكتومون، ما عقلتش باسكو سا باسي واحد 4 حتى ل 5 مي سيتي اكسبيريونس مزيانه. درت ليها الاشهار في لا تيلي، سور انترنت، في الفيسبوك، بارتو. والناس اللي كليون كيدخلوا كتقول لهم اودي نتايا الا كنتي كتعجبك التشيبس، اش من اغون بغيتي نصوبوا لك، اش من اغون بغيتي نصوبوا لك. وكيدخل لك اليوم وكيكتب، كيدير الدوله نتاعو فين كاين، هو كيدير الدوله نتاعو فين كاين، وايماجين يعني عاطينك دي شوز اللي هما سامبل، مي سي كيكو شوز بالنسبه لونتربريز سي اون ريشيس، سي اون ريشيس. كيعطيوك انت الدوله فين بلاصه فين كاين، داكور. كيعطيوك كيعطيك تعمر لاج نتاعك نتايا، داكور. يعني معلومات اللي بسيطه، لاج نتاعك تقول انا عندي 15، انا عندي 10 سنين، عندي 20 عام، 30 عام، 40 عام، ايه اش من دوله نتايا كاين في الدوله الفلانيه. بارك سيتو اون فو با، اون فو با، اون فو با، داكور. وتيقولوا لك شوف راك ممكن تشارك معنا باش تربح معنا واحد الجائزه، ممكن دير السميه نتاعك والتليفون نتاعك والايميل نتاعك، الا كان ممكن بحال كتفوتي، كتدخل كتقول لهم انا المغرب مثلا، انا في عمري 22 عام، كتكليكي تيقول لك سي تو بلي عندنا واحد المسابقه الا بغيتي تشارك فيها، غتقول السميه والكنيه نتاعك، غتعطينا النيميرو التليفون نتاعك، وتعطينا الايميل نتاعك، باش الا كنت كيكون السحب النهائي وتشارك معنا. سي بون، راه عطيتهم دي زانفورماسيون، احسن دي زانفورماسيون اللي ممكن انهم ياخذوا من عندك. هو لا سيتوياسيون جيوغرافي نتاعك، داكور، لاج نتاعك، نيميرو التليفون نتاعك، عندك الايميل نتاعك، والسميه والكنيه. السميه والكنيه كاع ما يهمناش، ولكن السميه والكنيه حتى هي مزيانه. علاش؟ باسكو بحال غادي تصيفط لهم، تعطيهم انت الايميل نتاعك، غادي يصيفطوا لك، غادي يقولوا لك مادموزيل فلان بن فلان كنشكرك على المشاركه نتاعنا، او لا مسيو فلان بن فلان كنشكرك على المشاركه نتاعك. يعني شنو صيفطوا لك؟ ان ميساج بيرسوناليزي، ان ميساج بيرسوناليزي. دونك كيدخلوا الناس كيفوتيو، وصلوا لمئات الملايين ديال لي فوت، باسكو سي او نيفو انترناسيونال، ماشي او نيفو ناسيونال، او نيفو انترناسيونال، شركه اللي عالميه كتوجد بارتو، داكور. دونك كان عندك واحد العدد ديال لي فوت كبير. وفي الاخر شنو دارت هاد الشركه هادي؟ خرجت داك لي زاغوم كلهم، هادوك لي زاغوم، قالت لي ما غادي تخرج هادوك لي زاغوم، داك الجوج ديال لي زاغوم الاولين اللي ربحوا مثلا هادو، قالت لي ما غنخرج لكم. هي مثلا دارت المسابقه 6 ديال لي زاغوم مثلا ما عقلتش بالضبط باسكو دازت على 4 سنين حتى 5 سنين. دونك قالت لي عندك الجوج ديال لي زاغوم النكهات الاولين اللي ربحوا هما اللي غنخرجوا، داكور. فريمون نهار صالت داك لوفر، شنو دارت؟ خرجات داك الجوج، ولكن اش لقينا الربعه الاخرين في المارشي. بوركوا؟
في الاخر قالت لك اودي نظرا للطلب الكثير داكور واخا هادوك اربعه لي زاغم ما نجحوش ما جابوش الرتبه الاولى ولا الثانيه ولكن حنايا الوجود نتاعنا باش اننا نرضيو لي كليون في لو موند اونتي غادي نخرجوا لي زاغم كلهم ياك تخرجهم كلهم وعلاش برستيني انايا ودخلت عند الانترنت وفوطيت عليك وعطيتك النيميرو التليفون ديالي انايا وعطيتك الايميل وعطيتك لاج نتاعي انايا باش تعرفي لاج الكاتيجوري ديال لاج اللي كيبغيو هاد بالفرomاج ولا اللي كيبغيوها بالحار ولا اللي كيبغيوها بهكا علاش انا سختيني بحال هكا بون الوغ هي هنا باش كتبين لك بانك اونتربريز راه كدير داك الشيء اللي بغا لو كليون او فريمون كدير داك الشيء اللي بغا لو كليون داكوغ مي بالطريقه الخاصه نتاعها كديرها بالطريقه الخاصه نتاعها بطبيعه الحال وفي الاخر خرجت لي برودوي كاملين وحققت ان شيفر دافير كبير واهم حاجه راه مئات ديال الملايين ديال لي بيرسون اللي دخلوا للسيت انترنت نتاعها مئات الملايين اترافير لو موند اونتيي وكل كليك الا نقولوا حنا غير كل كليك غتربحها ريال راه مئات الملايين ديال الريالات في الكليك وما يمكنش حيت انت بحال غادي تدخل تيقولوا لك بيانفوني سي تو فو بارتيسيبي ها المنتوجات نتاعنا ويقول لك الا بغيتي تشارك كليكي هنايا كتكليكي هنايا تيقول لك واش بغيتي تعطي الراي نتاعك ولا بغيتي دير كتكليكي هنايا كتكليكي يعني باش انت توصل لداك الشيء اللي بغيتي راه كدير 20 حتى 30 كليك انت الا بغيتي توصل لداك الشيء اللي بغيتي راه خصك واحد 5 حتى 10 تاع الدقائق باش تفوتي باش تخرج داكا وهيما لي زونتربريز ولا لي سيت انترنت كيتخلصوا على حساب لي كليك وكيتخلصوا على حساب المده اللي دوزتي سور لو سيت انترنت دونك يعني هما رابحين معك يعني داك الكومباين تاع لا بوبليسيتي داك لا كومباين ديال لا بوبليسيتي رابحين فيها رابحين من غير حتى حاجه من غير والو رابحين مازال ما باعوا والو رابحين عاد من بعد بحال باعوا ربحوا اكثر بيان سور داكور الوغ انت كاونتربريز بحال كتعطي لو كليون داك لا بوسيبيليتي يكون هو ان بارتنير نتاعك ان بارتنير ديال لونتربريز نتاعك ان بارتنير في ليلابوراسيون هو كيصوب لو برودوي نتاعو هو كيصوب لو سيرفيس نتاعو يعني كتعطي اون فالور لدرجه انه هو كيحس براسو بان داك البرودوي هو اللي صايبو ايماجين انت هاد اللي هضرنا عليها مثلا دابا انت درتي الفرomاج مثلا واحد لاغوم ديال الفرomاج غدا مشيتي تشري كتشوف كتقول شتي كتاخذ تقدر تشدها في يدك داك وتقول لشي واحد ما كتقول شتي هاد لاغوم هادي والله الا حتى اننا الا كنت شاركت باش انهم يديروا هاد لاغوم هادي يعني انت كتحس براسك بحال اللي سي اتوا انت اللي درتي انت راه حنا عطيناك داك لو سونتيم وراه حنا اللي درنا راه حنا كاونتربريز اللي صوبنا وحنا كاينين حنا مي انت داك لو سونتيمون دابارتونونس داك لو سونتيمون دابارتونونس وهذه هي الحاجه اللي هي سي تري امبورطون اي تري بيان سور sur internet pourquoi parce que كنتيحوا لك هذه الفرصه هذه alors les étapes suivantes les غادي نشوفوا mademoiselle monsieur permettent de mieux argumenter pour mieux vendre et argumenter augmenter son chiffre d'affaires d'accord donc les étapes اللي كيعندنا هنايا كيعندنا تقريبا 6 ديال لي زيتاب داكور باش نديرهم كاملين نديرو غير واحد شويه فيهم دونك هاد لي زيتاب كاملين mademoiselle monsieur et nous donne la possibilité pour mieux argumenter باش نقنعوا لو كليون et pour mieux vendre باش نبيعوا اكثر et mieux augmenter le chiffre d'affaires نتاعنا ثلاثه ديال الحوايج دونك اول حاجه سي argumenter via internet via كنقصدوا بها اترافير عبر او بوسيله d'accord donc via internet un certain nombre d'arguments pour augmenter les ventes sur internet ou les ventes en ligne sont à prendre en considération عندنا مجموعه ديال لي زارغيمون ديال لي جوجمون ديال ان ارغيمون شنو هو الشباب بالعربيه ارغيمون ان ارغيمون حجة حجه الله يرضي عليك ميرسي بوكو حجج يعطيك الخير دونك ان سيغتان ارغيمون pour augmenter باش اننا نرفعوا من المبيعات نتاعنا باش نرفعوا من المبيعات نتاعنا surtout sur internet اللي خصنا ناخذوها بعين الاعتبار prendre en considération d'accord la première des choses c'est quoi c'est encourager l'achat par impulsion d'accord حنا دابا غادي نديرو غير باغازار داكور غادي ندخلوا لواحد الحاجه ندخلوا لواحد لو سيت انترنيت داكور كيبيع واحد الحاجه انا سيدي جو اشتي نخليو حنايا كاع لو توريزم انا جو اشتي ان بورطابل داكور شنو غيديروا لك غتلقى غتدخل سيت انترنيت غتقلب غتلقى بورطابل داكور زيد شنو كيكون في البورطابل لو بورطابل كيكون لو بورطابل
تيكونوا لي زيكوتور نتاعو وتيكون الشارجور نتاعو سالينا. هادشي اللي كتكون في داك البوطه نتاع البورطابل. مي كتلقى معاه كي يفون فو سوجيري يفون اسوسيي سوجيري يقترحوا عليك اولا كيشركوا مع داك لو بورطابل يقول لك بون فوالا شريت هذا البورطابل ها هو الانكاسابل نتاعو الا بغيتي، شريتي البورطابل ها هو البوشيطه نتاعو الا بغيتيها، شريتي البورطابل ها هو الدوزيام شارجور نتاعو، شريتي البورطابل ها هو هذا مع داكو. دونك ماشي غير لو بورطابل بوحدو مي لو بورطابل افيك دي زوتر اكسيسوار. دونك اش كتسمى هادي؟ كتسمى لاشا باغ امبولسيون داكور، اولا لاشا اون غرو، يعني كنعطيوك برودوي وكنعاود ندفعوك باش انك تشري دي زوتر برودوي معاه نتايا بيان سور. ها انت مثلا مشيتي شريتي واحد البرودوي واحد البورطابل داكور، داك البورطابل مشيتي شريتيه بلانكاسابل بكلشي، شركه مثلا قالت لانكاسابل نتاعو دارت كلشي. هذاك الناس نتاع لو سيت انترنت بحال غادي تشري يقول لك هذا لو بورطابل هذا راه فيه 4 ولا 5 د الكاميرات، راه سي لا بور فيغ دي فيديو فيه. غادي يبيع لك شنو غيبيع لك؟ غادي يبيع لك يقول لك فوالا سي لو بغا نتاع السيلفي. Donc, pour votre vidéo de qualité, pour les vidéos de qualité, bon voilà, donc le selfie, le bras de selfie. Ah d'accord, ah, là, donc, le support, là, il faut les caméras pour que tu vas enregistrer des vidéos. Avec la lampe, d'accord, pour faire plus de l'éclairage pour tes vidéos. Donc, je te dis, le produit, mais en même temps, on peut vous proposer plusieurs des autres produits relatifs. D'accord? Il y a dit suggérer, encourager les achats à impulsion, qui fâche suggérer des produits relatifs à celui présenté. Donc, داك البرودوي اللي شريتي نتايا داكور كنقترحوا عليك حنا دي زوتر برودوي اللي ريلاتيف كيتماشاو معاه. او لا حنا تنقول لك بون فوالا ها البرودوي اللي بغيتي نتايا، مثلا بغيتي بورطابل اكس داكور، تنعطيوك ريكومونداسيون ها لي برودوي الاخرين اللي بحالو الا بغيت تشريهم. ما عطيتكش انا لي زاكسيسوار نتاعو، عطيتك انايا دي برودوي نتاعو بحالاش مثلا هي اسوسي دي برودوي لي او برودوي افيشي، دي برودوي لي برو افيشي. دونك داك البرودوي اللي بغيتي تشري نتا لو باز كاين فيه انواع كثيره داكور، ها هما لي زوتر بوسيبيتي. الا ما بغيتيش هذا كاين فوالا لي زوتر، وانت كلشي سور بلاص بلا ما تمشي، بلا ما يهضر معك واحد يقول لك لا راه هذا قصير لا هذا طول لا هذا صفر هذا مزيان، ويبقى يقنعك وتلقى شي واحد كما تنقولوا حنايا جلاخه مثلا كيتلصق بغى يبيع لك صحه وانت ما فيك ما تشري ولا ما عندكش الفلوس وحشمتي تقول ليه انت سور بلاص ديفون طون ايكرون كتدخل تسوق ليا ما تنزه ليا مع راسك شو دابا انت ما عندكش الفلوس باش تشري تنزل غير شوف غير تسارع مع راسك tu vas avoir une idée. كانوا عندك الفلوس وباغي تشري بون فوالا البرودوي الاول فوالا البرودوي الثاني ودخل وشري سون كو tu vas avoir. ما تقدرش بلا ما حيت كاين بارفوا دي فوندور ولا دي كوميرسيال ما كيتعاتقش معاك راه والو tu vas acheter كوت كوت خصك تشري من عنده داكور كيلصقك وانت ما كتقدرش انك تواجه معاه وما كتقدرش تهرب وما كتقدرش فهمتيني. بون فوالا l'internet il offre une possibilité بانك انت tu veux acheter sans que tu vas avoir داك la possibilité بانك tu vas face à face بس انك تلاقى مع داك لو فوندور sur place. Limiter l'offre dans le temps. دونك انت باش تمشي دابا انت بغيت تمشي تشري بورطابل ايوا نوض سيدي ولبس وتقاد وهبط وسير المغازه الاولى المغازه الثانيه المغازه الثالثه البوتيك الرابع البوتيك الخامس، قلب حتى تساري وتمشاو هاد البوتيكين اللي خصك تاخذ طاكسي ولا عندك طوموبيل ولا عندك موطور ولا عندك تمشي على رجليك. تقدر ربما تدوز غير باش تعرف الاثمنه تقدر تدوز واحد 3 حتى 4 تاع السوايع ضيعتيها كوقت ضيعتيها كمجهود ضيعتيها كمويه وفي الاخر تقول تنفكر. ايوا على ما تفكر نتايا غدوز واحد السيمانه ولا 10 ايام من بعد ما غتمشي تشري دونك ضيعتي وعاود ضيعتي داكور. دونك داكشي اللي غدير بحال هكا كتشوف اونطري سور انترنت غادي تسالى سور انترنت بلا ما تخسر حتى شي حاجه داكور. كونيكسيون كاينه الضو كمشارجي خصك تكون عندك الضو داكور. مي اوليو باش تضيع 4 السوايع انت كتقلب تقدر تضيع غير واحد نص ساعه ولا ساعه المكانه وانت كتقلب داكور. اوليو باش انك تساين حتى ل 10 باش دير لا ديسيزيون تاعك انت تقدر tu peux comparer sur place et plusieurs produits avoir plusieurs informations وتقدر tu vas acheter اليوم وصلك d'ici une semaine ولا 12 jours كاع 3 jours. Donc voilà, donc parmi les avantages que offre l'internet.
عندنا deuxième élément ولا deuxième argument ولا deuxième avantage اللي باش نقدروا حنا نقنعوك باش تشري sur internet, c'est essayer de ne pas proposer en ligne que l'inédit. انت الا بغيتي تبيع البرودوي نتاعك مادموزيل مسيو sur internet ما تبيعش شي حاجه اللي هي دو نيمبورط كوا. حاول انك انت tu vas proposer اقترح en ligne, d'accord, des produits de l'inédit. شنو هي l'inédit? L'inédit هي c'est quelque chose de différent, quelque chose de wow كما تيقولوا بالدارجه, d'accord. واو حتى هي ماشي بالدارجه, c'est en anglais, mais c'est proposer le wow. Ok, alors tout à l'heure قلت لكم اودي في ذاك لو سيت نتاع فيزيت ماروكو, قلت لكم اودي دخلوا عند ذاك سميتو الفيديوتاك, لي فيديوتاك, داكور, دي فيديو ماشي غير حتى هذوك, راه من بعد راه نعاود نعطيكم دي زوتر سيت ان شاء الله. دونك ونشوفوهم حنايا هذوك لي فيديو, راه قلت لكم ما شاء الله سي مانفيك سي فورميدال. بوركوا؟ باسكو مصوبين بواحد الطريقه اللي هي مزيانه, مصوبين بواحد الطريقه اللي داخل فيها لينوفاسيون, التجديد, ولي كولور, لو مونتاج, لي بيزاج, سي بو, سي لو واو, سي لو واو, داكور. دونك ما شاء الله انت كتدخل اي tu peux avoir ce que tu veux sur internet, كتشوف وكتحس بداك لو سونتيمون بان استمتعتي, كاين الاستمتاع, داكور. الوغ بوركوا؟ باسكو هادوك الناس اللي دايرين داك لي فيديو داك سور داك لو سيت حاولوا ايفون فيغ لينيدي. لينيدي هي شي حاجه اللي هي رائعه الجمال, شي حاجه اللي هي زوينه بزاف وبزاف بطبيعه الحال. Les acheteurs potentiels, les acheteurs potentiels visitent généralement toute une série de boutiques afin d'avoir une idée de prix de potentialité de leur article. Donc, les acheteurs potentiels, les clients potentiels viennent généralement, qui visitent généralement, qui sont les sites internet, toute une série de boutiques. Ils vont visiter plusieurs types de boutiques. Ils vont visiter plusieurs types de produits afin d'avoir une idée, باش تكون عندهم واحد l'idée sur le prix, على الأثمنة, على les produits, على المنتوجات, et de disponibilité, واش داك البرودوي ولا داك السيرفيس متاح ولا ما متاحش. Il faut donc annoncer une offre qui est seulement disponible sur le site web et donner aux visiteurs le coup de pouce nécessaire pour la réalisation de l'achat. Donc نتايا حنا شنو خاصنا نديرو حنايا؟ il faut donc annoncer une offre. donc انت خاصك انك غير تعلن على الاوفر نتاعك. bien sûr tu vas avoir des visites, tu vas avoir des clients qui vont entrer, يدخلوا عند le site internet نتاعك وغيشوفوا لي ديسپونيبل نتاعك. مي خاصك انت tu vas annoncer, باسكو باش ندخل عندك نعرفك انايا خاصك ديجا تكون الوجود نتاعك سور انترنت, انت موجود. باش نعرف لي زوفر نتاعك خاصك انك انت تلوحهم سور انترنت. اني لحتهم سور انترنت سي بون, وليت عرفتك انايا, وليت عرفت لي برودوي نتاعك. Et ben هنا شنو بقى ليا؟ بقى ليا juste que je vais faire quoi? Je vais acheter, d'accord. Donc je vais vous donner, donc je vais donner un coup de pouce. Coup de pouce ou انني كندفع le client pour qu'il va acheter, كندفع le client pour il va acheter ou là il va faire la réalisation ديال l'achat عن طريق اش؟ La première des choses, que je vais être sur internet, خصني نكون sur internet. La deuxième des choses, c'est que je vais avoir des offres. La troisième des choses, c'est que je vais annoncer, faire l'annonce. Dès l'offre, je vais l'annoncer, je vais le publier. Ok? Et comme ça, quand le client il va me visiter, donc je vais lui faire un coup de pouce. Les moyens de publicité, des images des offres, des promotions, beaucoup de choses. Le client pour qu'il va acheter. هادشي كله mademoiselle monsieur, هادشي كله, et tu dois être honnête sur les prix. هادشي كله tu dois être honnête sur le prix. Et ça veut dire quoi honnête? تكون صادق. بمعنى صادق ما تكذبش, ما تنصبش على الناس, d'accord. Tu vas pas faire l'arnaque, tu vas pas être un arnaqueur, ما تكونش نصاب sur les clients, d'accord. عندك un produit, عندك la qualité نتاعو X, عندك le prix نتاعو Y, bon vas-y توكل على الله, dis la vérité, d'accord. Dis la vérité, parce que une fois que tu fais des produits ou des services de mauvaise qualité ou un jour tu vas être, un jour غتشد ماشي البوليس ولا non, غتشد من عند الكليون, غتشد الكليون et ils vont réclamer
اليوم غدا بعد غدا بعد غدا حتى لواحد النهار كيسك تو فا فا. دونك هذاك لو سيت انترنت نتاعك ما يوليش عندك هو واحد لا سورس نتاع لا ريشيس، ما غاديش تربح به نتايا، مي باغ كونطخ غادي يكون سورس نتاع ليشيك، سورس ديال ليشيك. شنو هي ليشيك؟ الا كانت عندنا لا ريوسيت هو النجاح، ليشيك هو الخسران احمدي. Alors être honnête sur les prix. Les clients tiennent à savoir le montant total que leur coûtera cet achat avant même d'avoir ajouté l'article à son panier. الكليون كيما كديروا نتوما كتسارع داكور، مي خاصك تعرف لو بري اللي غتخلص، لو بري اللي غتخلص. مثلا كتدخل سيغ سيت انترنت كيقول لك هذا البري هذا البرودوي ب 4 دولار، ما شاء الله 4 دولار داكور، انا نخلص 4 دولار يعني نخلص انا 4 دولار غنحل الباب غنلقاه موجود. نو مي قبل ما غادي نزيدو انا باش نشريه وخاصني نعرف انايا اول حاجه الثمن تاع لو برودوي، الثمن تاع الليفريزون، الثمن طوطال شحال غيتقام عليا، اي بيان سور لا دوغي فاش غيجيني البرودوي. الا كان انا عندي واحد البرودوي شوي اوبليجي باش يجي دي لورجونس خاصني نشريه بالزربه داكور، ولا خاصني نستعملو بالزربه وغادي نشري انا سيغ انترنت مثلا واحد البرودوي انا كيدير عندي 120 درهم مثلا في الداخله ولقيتو سيغ انترنت 100 درهم، ولكن انا محتاجو اليوم ولا غدا ولا بعد غدا، ودخلت سيغ انترنت وقالوا لي بانني انا داك البرودوي غيوصلني من دابا شهر، راه الا خلصنا 20 درهم انا راني رابح، انا راني رابح، راني خاسر. خاص داك البرودوي نلقاه انايا اقل من داك الثمن باش ممكن نشريه انا الا موجود حدايا داكور برومييرمون. اي دوزيامون خاص اول لا بروميير دي شوز سي كو لو طون دو لا ليفريزون يكون ريدوي، يكون ريدوي حتى هادو اون برون اون كونسيديراسيون. الوغ ليك اليوم مادموزيل مسيو تيان ا سافوار لو مونطون توتال دو لور كو سو كوترا هذاك ست اشهر avant même d'avoir ajouté l'article dans leur panier. Le panier اللي هي داك السله نتاع المشتريات نتاعك. La majeure partie d'entre eux quittent les boutiques en ligne sans avoir validé leur commande. مجموعة la majorité ولا une partie من دوك لي كليون اللي كيدخلوا عندك انت السيت انترنت نتاعك وكيبغيو يشريو داكور، il quitte كيخرجوا من البوتيك نتاعك اون لين sans avoir validé leur commande، بلا ما يفاليدي لا كوموند نتاعو. pour plusieurs raisons. حنا نقولوا لا ريزون الاولى ما عندوش الفلوس، انت ما عندكش الفلوس باش تدخل الانترنت باش تشري داكور، انت بغيتي تنزه ماشي مشكل، بغيتي تنزه سي با ان بروبليم داكور، مي الا دخلوا وخرجوا بلا ما يفاليديو لا كوموند نتاعهم، شنو هو السبب؟ car ils ne trouvaient pas d'indication de ce type incluant les taxes et les redevances aériennes. حيث انهم بحال ما كيلقاوش في السيت انترنت نتاعك مؤشرات دي زانديكاسيون دو سو تيب نتاعش ديال دي زانديكاسيون اللي كتحدد لينا لو كو توتال ديال لاشا، لو مونطون توتال ديال لاشا داكور. ما كتحددلهمش ما كتعطيهمش غير ديال البرودوي، ما عطيتيهمش ديال ليفريزون، ما عطيتيهمش ديال الديوانه، ما عطيتيهمش نو، خاصك تعطي دوني لو توتال داكور. دونك شكون هما الحوايج اللي غالبا ما كيديروش لي تاكس وما كيديروش لي رودوفونس ايريان داكور. دونك لي تاكس لي رودوفونس ايريان اللي هما ضرائب كيداروا عن طريق الدوله. وغتدخل ان سيت انترنت انترناسيونال غيقول لك اودي لي تاكس اي لي رودوفونس ايريان ولا لي تاكس دوانيير سور شاك بيي. حيت مثلا تشري من واحد من الشينوا ولا تشري من اليابان ولا تشري من البرازيل ولا تشري، هما ما غاديش يديروك لي تاكس نتاع الدوله نتاعك نتايا. اول نهار حنايا درنا داك لوفر سور انترنت، داك لوفر سور انترنت درناها هذه 3 سنين وبقات، وانت يلا دخلتي باش تشريها اليوم، ولكن لي تاكس نتاع الدول كيتبدلوا من العام للعام، يقدروا يتبدلوا بلوزيور فوا دون لاني داكور. دونك ما كتكونش عندهم الاتاحه هذه اوكي. ملي حنا عندنا في لو ماروك عندنا واحد القاعده عامه شنو تتقول لك، كتقول لك اودي الا قبل كان الا كنتي غتشري واحد البرودوي فيه 1000 درهم ب 100 دولار خاصك تخلص عليه. دابا شنو ولاو انك نقصوا الثمن، تشري ان برودوي ب 500 دولار غتخلص عليه التاشيره نتاع الجمارك داكور. دونك يعني هذه كقاعده عامه في المغرب. لي زوتر شوز خاصك انت تبحث وتاكد داكور. مي اون جينيرال انت الا درتي ان سيت انترنت نتاعك كتبيع دي برودوي ولا دي سيرفيس نتاعك نتايا، خاصك تحاول تعطي لو مونطون توتال que le client il va payer, le montant total que ça va coûtera le produit ou le service acheté. Donc, الثمن total.
توتال باش الكليون غيقول لك انا هذا البرودوي شريته تقام عليا بالقد والقد، السلام عليكم غنشري ولا غنخليه. داكور، ماشي غدير لا كوموند. داكور، وبحال غادي تجي قبل ما غتاخذو خاصك تخلص اوتر شوز، يعني غادي تزرف نتايا دو بلوس. الوغ هادي لي كليون اي ديتيست. سبحان الله العلي العظيم. اخر كلمه كنت قلتها il déteste. داكور، كنت بغيت نسولكم من بعد اسكو فوزافي كومبري واش كاين شي كيسيون، باسكو سي بون الجزء نتاع هاد الحصه هادي حنا سالينا، حنا حبسنا هنايا. اخر لو ريست غادي نديرو ان شاء الله الحصه المقبله. داكور، هاد لابارتي هادي يلا قلت اخر كلمه في لا سيونس وهي تحبس الكونيكسيون. سبحان الله العظيم جات هي هاي. دونك مادموزيل مسيو اسكو لي دي كيسيون؟ monsieur وي امينه. monsieur واش البوليكوب غتجيب لنا الغيزيمي ولا غتجيب لنا البوليكوب الأصلي؟ البوليكوب واش؟ البوليكوب واش غتجيب لنا البوليكوب الغيزيمي يعني ديال دابا ولا غتجيب لنا البوليكوب الأصلي اللي وريتينا نو، قبيله؟ نعطيكم الريزومي. اوكي صافي غتجيب